عن مكافحة الفساد ما في تراجع، انتم معي؟ طبعا. طمنوني، اتفقتوا؟ بح فساد يا لطيفة، ما رح تسمعي بشي فاسد بعد اليوم. وبشو رح تبلشوا؟ خلي يزربوا عند فخامة الرئيس بالقصر الجمهوري 11 يوم. رشوا الفل العسكر طل، قلوب احتل بإيمانه، وبده يضل السيف يسل ويحمي الكل بلبنان. أتحو جنب، الخميس 9:30 المساء على الجديد.